السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موبايل فيفو V21 وهنستعرض مع بعض كل امكانيات ومواصفات الموبايل. بس يا ريت قبل ما نبدا الفيديو ما تنساش تشترك في القناه وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا لكم. اول حاجه هنتكلم عليها من حيث التصميم للموبايل الفيفو V21. اول حاجه هتكلم عنها مبدئيا ان الموبايل ما بيكونش فيه فتحه السماعات ال3.5 مللي، ولكن هنا الموبايل بيجي معاه السماعة لفتحة ال3.5 مللي، ولكن هيكون معاه كونفرت جاك تقدر تركب فيه الجاك وتحوله لفتحة ال3.5 مللي عشان تقدر تستخدم السماعة بكل سهولة. دي النقطة اللي حبيت اتكلم عنها في البداية. هتكلم دلوقتي عن تصميم ظهر الموبايل اللي هيكون فريد وشيك جدا من نوعه من حيث سنة 2021. فعلا موبايل الفيفو V21 هيكون تصميم شيك جدا مختلف عن اي تصميم موبايلات موجودة دلوقتي، باختلاف طبعا انه هيكون قريب من تصميم موبايل الاوبو رينو 5. اللون السيلفر للموبايل الفي 21 بيكون متدرج الالوان، يعني باكتر من زاوية هتقدر تاخد اكتر من لون. تصميم ظهر الموبايل هنا بيكون من الازاز، فعلا اول موبايل في الفئة المتوسطة دي من شركة قوية زي فيفو انها تنزل موبايل في الفئة المتوسطة موبايل بيكون ظهره من الازاز، وده اللي هيخلي شركة فيفو عموما انها تنافس بكل قوة بين الشركات الموجودة حاليا في الاسواق العربية. وزن الموبايل بيكون 176 جرام وهيكون فعلا خفيف جدا في ايدك انت وماسك الموبايل، كمان مع السمك الاقل فعلا في الفئة المتوسطة. هنا سمك الموبايل بيوصل ل 7.3 مللي، دي من مميزات التصميم للموبايل الفيفو V21. هنتكلم دلوقتي عن الشاشة للموبايل V21. الشاشة بتيجي على شكل نوتش ووتر دروب للكاميرا الأمامية. ده يمكن أول عيب إن الشاشة فعلا فيها الووتر دروب، ده يمكن كان لسنة 2018 أو 2019 ده كان التصميم لأغلب الشاشات. سنة 2021 دلوقتي تصميم الكاميرا الأمامية بيكون يا إما دوت ديسبلاي أو بانش هول. دلوقتي للفيفو V21 الكاميرا بتكون على هيئة ووتر دروب، وده كان تصميم قديم للكاميرا الأمامية، وده يمكن من وجهة نظري أول عيب للشاشة للموبايل الفيفو V21. ولكن هنستكمل دلوقتي المواصفات. الشاشة هنا بتيجي من نوع أموليد بمساحة 6.44 إنش بجودة فول اتش دي بلس بدقة 1080 في 2400 بكسل بمعدل كثافة بكسلات 409 بكسل لكل بوصة، مع أبعاد العرض 20:9. هنا أبعاد العرض 20:9 هتقدر تشوف محتوى أكبر من مشاهدة الفيديوهات أو استخدام الألعاب. خلينا نروح للحاجة المهمة لأغلب المستخدمين وهي معدل التحديث ونوع الشاشة. طبعا زي ما قلنا ان الشاشة بتيجي من نوع أموليد. تاني حاجة وهو معدل التحديث اللي يهم بعض الأشخاص. هنا بتقدر تتحكم في الموبايل الفي 21 انه بيوصل ل 60 أو 90 هرتز. هنا في ميزة موجودة في الموبايل الفيفو V21 من حيث معدل التحديث، وهي خاصية سمارت سويتش. خاصية السمارت سويتش دي بتقدر تحدد لك اللعبة أو البرنامج على حسب معدل التحديث. يعني مثلا لو اللعبة مش بتدعم معدل التحديث ال 90 هرتز، الخاصية دي هتفعلها اوتوماتيكيا على 60 هرتز، وده هيكون شيء مميز جدا لأنه هيقدر يحافظ لك على البطارية بشكل كبير. كمان بصمة الموبايل هتكون في زرار الباور وأدائها عالي جدا ومفيهوش أي مشاكل. هنتكلم دلوقتي عن أفضل ما يميز الموبايل الفيفو V21 وهو المعالج والأداء. الموبايل بيجي بمعالج من شركة ميدياتك دايمنستي 800U بدقة تصنيع 7 نانومتر. 7 نانومتر هنا فعلا هيكون موفر معاك بشكل كبير جدا في البطارية، وده اللي هتلاحظه أثناء استخدامك للألعاب. فعلا مش هتحس ان الموبايل بيسخن معاك بشكل ملموس أو بشكل واضح جدا. نتكلم دلوقتي عن البطارية وأداء الموبايل من حيث الاستخدام اليومي. البطارية بتكون 4000 ملي أمبير مع دعم الشحن السريع بقوة 33 واط. هنا البطارية ال 4000 ملي أمبير وقوة الشحن ال 33 واط هتشحن الموبايل من 0% ل 100% في خلال 50 دقيقة. أما من حيث الكاميرات للموبايل الفيفو V21 الموبايل بيجي بثلاث كاميرات خلفية. الأساسية بتكون بدقة 64 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8. والشيء المميز هنا من حيث الكاميرا الأساسية الخلفية اللي بتوصل دقتها 64 ميجا بكسل وهي المثبت البصري ال OIS. هنا اللي هيخلي موبايل الفيفو V21 من أفضل الكاميرات الموجودة في الفئة المتوسطة، وده إنه بيدعم ال OIS. فعلا مش هتحس بتشويش أو اهتزاز في الصورة أثناء التصوير. والميزة التانية برضو إن الكاميرا الأمامية بتكون بدقة 44 ميجا بكسل وكمان بتدعم ال OIS المثبت البصري. فعلا هيكون من مميزات الموبايل الفيفو V21 الكاميرا الأساسية اللي بتوصل دقتها ل 44 ميجا بكسل كمان مع دعم المثبت البصري ال OIS. الموبايل بيكون 8 جيجا رام مع مساحة 128.
هنا في حاجة ممتازة جدا في السوفت وير. هنا المساحة ال 128 السوفت وير بيقدر ياخد 3 جيجا يديهم لأداء الرامة لو انت حبيت تضغط على الموبايل بشكل كبير. في معلومة عايز اقولها، ان شركة فيفو هي اول شركة تستخدم البصمة على الشاشة قبل موبايلات سامسونج او قبل موبايلات اوبو او ريلمي او هواوي. شركة فيفو اول شركة تستخدم البصمة على الشاشة، وده اللي هيخلي شركة فيفو انها تهتم بشكل كبير جدا في الفئة المتوسطة دي وانها تحط بصمة على الشاشة. اداء البصمة للفي 21 هيكون ممتاز جدا ومفيهوش اي مشاكل. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل علشان يوصلك كل فيديو جديد، وما تنساش تدعمنا بلايك. شكرا لكم.